لا الريحة دي تحطها على طول. خلاص بقينا خبرة. حق يا زياد، حتى ازازة البرفان اللي انت جبتها لي ريحتها حلوة قوي. علشان عليك انت بس. مش كنت تاخد عزة معاك ولا غادة بدل ما تروح المناقشة وحدك؟ كلنا نروح الفرح وانت تروح وحدك. ما انا مش هروح الفرح يا عمتي. انت اول واحدة هتروحي، حضرة الناظر عزمك، فهو تغيري جو. طيب انا مش هتأخر، هاجي على طول. سلام يا حبيبتي. سلام. سلام يا عزة. مع السلامة.